السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعيني الأعزاء، ونرحب بالأعضاء الجدد اللي التحقوا بينا. قناتكم الدار داركم. اليوم جيتكم في هذه la vidéo باش نشارك فيها تقسيم مبلغ 10,000 دينار جزائري لمدة أسبوع. يعني أنا كل مرة كيفاش نقسم على حسب الزوج تاعي واش يخلص. نهار يجيب مليون نقسم مليون للأسبوع، نهار يجيب la somme كبيرة شوية نقسم التقسيم الشهري. يعني كل مرة كيفاه على حسب الظروف. وهذا المليون نقدر نخبي منه، لانه دوك كي يخلص التقسيم راح نشارك معكم بعض المشتريات وكيفاش نشري انايا هنايا، راح نحسبهم معاكم. هكذا عندي مبلغ مليون، راح نبدا التقسيم معاكم. بسم الله وعلى بركة الله. عندنا 100,000 الأولى راح نديرها للفواتير، لازم الفواتير كل مرة نخلو لهم. 100,000 الثانية راح نديرها المواد التنظيف. عندي 200,000 للحوم، يعني تشد لي سمانة كاملة نشري بشوية. عندي 200,000 للخضر، عندي 200,000 للمواد الغذائية العامة، وعندي 200,000 الأخرى راح نقسمها 100,000 للفواكه و100,000 راح نخليها للطبيب. on sait jamais يجيني طبيب على غفلة، on sait jamais يمرض كاش واحد، وإذا طاحت البركة في الصحة راح نخليها نديرها في الحصالة. هذا هو التقسيم اللي راح نعتمده أنا. وكي نشري أكيد ما راحش نشري كلش على ضربة، راح نشري فقط واش يخصني، يعني راح يبقى لي من هذا المصروف نديرو في الحصالة. هكذا نشارك معكم، نعاود معكم فقط التقسيم. اللي حب يدير capture d'écran، هذا هو التقسيم: 100,000 الفواتير، 100,000 مواد التنظيف، 200,000 للحوم، 200,000 للخضر، 100,000 للفواكه، 200,000 المواد الغذائية العامة، و100,000 للطبيب أو الحصالة. يعني تقسيم ناجح ويساعد. بالنسبة لي أنا راني خدامة حاليا ونخرج كل يوم، يعني واش يخصني نقضي، malgré tout قضيت البارح، قضيت هكذا واش خصني كامل على خطره باش ما نبقاش كل يوم داخله خارجه لل supérette. هنايا بالنسبة للفواتير، يعني حاليا كي راني نقسم بالاسبوع، نحي 100,000 للاسبوع. الاسبوع الاول نحي مثلا 100,000، الاسبوع الثاني نحي مثلا 100,000، يعني 200,000 هذا الشهر. تبقى لي 100,000 تاع الاسبوع الثالث و100,000 تاع الاسبوع الرابع، راح نخبيهم نديرهم في الحصاله او نديرهم في ظرف الادخار. يعني الانسان يعرف فقط كيفاش يمشي وراح يسلك راسه اكيد وراح يخبي لعقوبته. ايضا بالنسبة لمواد التنظيف، هنايا هذيك 100,000 هذا الاسبوع جبت الاومو تاع الحوايج، جبت هكذا حاجات خصتني. الاسبوع الجاي ما نشريش، يعني ديك 100,000 راح نخبيها. هنايا جيت نشارك معكم ايضا بعض المشتريات اللي شريتها. طاحت لي حوالي 400,000. هذا البيض تاع البلاد، شوفوا ما شاء الله شحال كبير هايل، يعني فيه الداخل زوج حبات في حبه واحدة، كما نقولوا حنا زوج محوح، زوج حبات في حبه واحدة. ما شاء الله مليح surtout للدراري لانه غني بالفيتامينات والبروتينات. شريت لهم شوية تاع السقايط. هذا ال jus زوج تاعي اللي يحب يشرب les jus، انا ما نحبهمش. شريت هذا الفرماج تاع بيتزا، هاوليك هذاك نابولي هو المخير بالنسبة ليا، يذوب وحلو يعني بنين، ما فيهش سماطه، مالح شوية. شريت لهم حبيبات ياغوت باش يدوا معاهم اللومجه تاعهم. وسمحوا لي على الحس حباباتي، بس راني ندير معكم المونتاج في الخدمة، في الدار ما عنديش كامل الوقت، غير ندخل العشية نبدا جري جري، ما كاش كامل الراحة. انا نحب هذاك ال flan تاع هذاك الياغوت يشبه ال flan، نموت عليه تاع الكراميل. حبيبات petit suisse ماشي حاجة كبيرة. هكذا وهنايا يا حباباتي جيت شريت معكم هذه البطيخه او الفقوسه، راهو يدير 9500 للكيلو. يعني وليدي اللي شحن عليها جبتها، راهي بنينه ما شاء الله. انا نحب نشري الفواكه الموسمية في وقتها بهذا الشكل. بس جبت شوية تاع مواد التنظيف، شريت يعني هذا الغسول تاع الملابس بروفيت هايل. يدير 42,000. شريت ايضا هذا تاع المرحاض اكرمكم الله، يخلي ريحه شابه، دوريفلور، يدير 30,000، بصح هايل، ينقي علامة ويخلي واحد الريحة تاع القارص ما نحكي لكمش، جربوه وعلى ضمانتي. شريت هذا gel douche، يعني اول مرة هذا نستعملو، ثاني عجبتني ريحته، هايل اللي يخلي ريحه شابه في الجسم، يدير 43,000، شباب بزاف. هنايا بالنسبة للحوم، انا هنا كنت عيانه ما قدرتش نرفد، شريت قسمه نطيب، شريت هكذا كمية تاع لحم الشاورما. بالنسبة لهذا لحم الشاورما يعني ما ترغبوهش، هايل كي يطيب تقولك تاكل، surtout مقلي تقولك تاكلو في لحم البقر. انا نشري هكذا 50,000، طالي جاتني ذي الكمية، راهي دير حوالي 100,000 ولا 110,000 الكيلو. قسمتها على زوج، يعني شاركت به معاكم واحد الوصفة ومن بعد نبارطاجيها ان شاء الله. نص قسمت الوصفة ونص خبيته ندير به كالشوربه ولا حاجة. بالنسبة هنا للخضر، انا يا كنت عن بالي كنت نسجل، mais التليفون ما كانش يسجل، على بالكم كي ندخل الزرب الزرب. شريت الراند، شريت البطاطا، وشريت ال courgette، كنت نسيت وسجلت، عاودت وليت باش نشارك معكم ديك الشاورما. شريت ال betterave وزروديه باش ندير لهم جاد الدراري. بالنسبة les épices، انا حبيت نشري هذا باش ما نخسرش الوقت، ما يبقاش يوزن لي. شريت الفلفله حمراء، شريت الكزبر، شريت الزنجبيل ايضا، وشريت راس الحانوت الابيض او الاصفر باش نديرو في المرقه بيضاء، يعني هذا تاع راس الحانوت تاع المرقه بيضاء. شريت القرفه والقزبر، القزبر للشربات bien sûr. هذا هما المشتريات تاع نهار اليوم حبيباتي، طاحت لي 400,000، يعني هذو نديباني بيهم. كيما على بالكم بلي انا دايرة بيت الخزين. نتمنى la vidéo عجبتكم، ما تنسونيش اشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. مع السلامة.